السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ واليوم جيناكم بحلقة الا تخبل. جاهزين؟ جاهزين. اليوم راح نجرب حبايبي اكباس المشاهير ونتذوقهن ونقيمهن من 10. لا تنسون تخلوا like واشتراك، ويلا خلينا نبلش. يلا. وهسه حبايبي اول شامية راح نجربها مال علي شاكر. جاهزين؟ جاهزين. يلا خلينا نفرق. طبعا حبايبي هذا بالجبنه وهذا بالفلفل الحار. خلينا نذوقهن ونقيمهن من 10، okay؟ okay. يلا هاي موني مبين متحمس مو؟ نقول بسم الله. شوفوا اللون حبايبي. طبعا والله انا لسه ما متذوقين يعني ابد. نفرغ اول واحد. ما شاء الله الكمية هواي حبايبي. ها يمون اول واحد مبين تذوقت. نفرغ الثاني والدور نتذوق، okay؟ خلي هذا هنا. طبعا حبايبي هذا بالجبن الحار، العفو بالفلفل. wow يمون wow. يلا خلينا نتذوق اول واحد اللي بالجبن. يلا عبوسي تذوق انت اول واحد. تذوق وهاي وبالاخير نقيم من 10. تذوقي تذوقي يلا انت يموني عافية، وانا هم اتذوق. ها Oh my God! Wow! ذوقوا بعد، ذوقوا. على قد ما طيبة راح تخلص. ما مو تحدي ترى تذوق. يلا كافي. هاي اول وحده بالجبنه، okay؟ okay. شو تقيميها من 10 بسرعة؟ 8. انت ايش قد؟ 10 من 10. wow. يموني طيبة ولا مو طيبة؟ طيبة. قول wow. wow. يموني wow يعني 10. انت عبوس ايش قاعد تقيمها؟ قيمها 9 من 10. 9 من 10. بقيت انا حبايبي انا اقيمها 9.5 من 10 لان والله كلش طيبة. هسه اول وحده خلصنا من عندها. الدور نروح بالفلفل الحار، okay؟ okay. يلا تذوق عبوسي. معكم. بس بالجبن كلش طيبة. okay موني؟ انت وحده كاف بس وحده خذ، لان حار نخاف تاذيك. بيها حروقه شوية بس مو كلش قوية. ذوق بعد يلا يلا. حتى تعطون التقييم بالمليم، okay؟ ها عبوس شنو رايك؟ طيبة والله. طيبة؟ إيه. وانت شنو رايك شن بيها؟ طيبة طيبة. 10 من 10. انت ايش قد؟ 10 من 10. ما شاء الله. وانت من wow ولا مو wow؟ wow. wow. انت عبوسي. انا قيمها ايه؟ نم على الكاميرا، نم على الكاميرا. 9.5 من 10. ما شاء الله. زين هاي النص وين راحت؟ هاي. يعني ليش؟ عوسها ملوحه مثلا او هي مالحة او حارة حيل؟ هي لين مو حارة حيل. ها والله. لازم تحب الحروقه مو؟ ايه. انا قيمها حبايبي 10 من 10. لان شوية بيها حار، طبعا هي تقريبا نفس الطعم بس هاي شوية حارة. ها. وهسه شامية علي شاكر فازت ويانا. لان طيبة. خلينا نروح نجرب غير شامية او غير شبس، okay؟ okay. خليكم ويانا. هذا سكنونو بطعم الجبنة. سكنونو بالفلفل حار. هذا بالجبن حبايبي. ما شاء الله. هاي بيضة. شامية بيضاء. شوفوا الثانية حبايبي، طبعا هاي حارة وهاي مو حارة. يلا اول شيء نذوق هاي، يلا يا موني. عافية، ذوق. مطرها. هاي شو اسمها عبوسي؟ مطرها. مطرها؟ ايه. اي هي. والثانية شو اسمها؟ شعلها. شعلها. عم يصير راح تنطق علينا. يلا يلا ذوقوا. ماي. تريد ماي؟ يلا ذوق. هسه كملتوا هاي؟ ايه. هنقيمها اول شيء هاي، ايش قاعد تقيمها عبوس من 10؟ انا اقول 2 من 10. 2؟ ايه. انت يا مون wow ولا مو wow؟ wow؟ قول لهم wow. wow. انت علاوة انا قيمها 3 من 10. انت ايش قد؟ انا 5. انا هم 5 حبايبي، لان مو كلش طيبة والله. خلينا نشوف بالفلفل الحار، يلا تذوقوا. حبايبي، اليوم هوا كلش قوي، الخيمة جت توقع علينا. طبعا هاي حبايبي شوية اطيب من ذيك، شوية اطيب. اقيمها اني 6 من 10. ايش قد تقيموها؟ 10 من 10. 10؟ ايه. اه. ها. بينها ما تحبين الفلفل الحار، انت ايش قد؟ علاوي 6 من 10. 6. انتم ايش قد؟ انا 5. wow، يمون كله wow لان احب الاكل. يلا هاي يا حبايبي، خلينا نروح على غير شامية او شبس. وهسه حبايبي راح نجرب مشاهير كرة القدم ولابوبو. من يحب بيكم لابوبو؟ اني. زين، على طارة لابوبو، هم حافظات نكتة؟ ايه علاوي. نكتة؟ لا، ما حابين كده، حابين اشعار من القراءة. اشعار؟ ايه. يلا اعطيني، قصد نشيد قصدك. ايه ماشي. يلا اعطينا عمي اي شيء، يلا. حديقتي حديقتي جميلة كأنها خليلة، فيها زهور زينة تسهو بها المدينة، والورد ليلي فتح بعطره وأصفى، والزهرة حلوة فيها وطيبة يا حي. زين، يا صفق عبود، صفق لهن. من اللي يا حبايبي حافظ بيكم نشيد خليك لنا بالتعليقات. حبايبي يمون طب جوك قلت له الباغن خطيه. هيا لوتي، يلا عبوس اعطينا نكته. اكو واحد لقى مشمشة كلها مشى. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. حبايبي هاي كلش قديمه، هسه بس اقولها للمتابعين قبل يقتلونا. هاي 1000 مرة قايلها للمتابعين. يلا غلس غليس. يلا حبايبي خلينا نبلش. مشاهير كرة القدم، اكتبوا لنا بالتعليقات اكثر لاعب تحبونه، okay؟ يلا خلينا نقول بسم الله. ما بي هواي حبايبي بس يلا. يلا عبوسي افتح هذا، خلينا اهم شيء عندهم لابوبو، مو صحيح؟ يا علاوي. يلا عبوسي دير اللابوبو. حلو، شوفوا حبايبي هذا اللابوبو وهذا مشاهير كرة القدم. اكتبوا لنا اي لاعب تحبون من ذولا، اكتبوا لنا بالتعليقات، واذا تحبون اللابوبو هم اكتبوا لنا. يلا خلينا نتذوق. اول شيء باللابوبو. يلا عبوس. طيب. طيب، لان تحبون اللابوبو. اقيمه 5 من 10 لان ما عجبني. انت عبوسي؟ هاني 5 همين. هم 5؟ ايه، 5.5. 7. وانت ايش قد؟ 8. انت القزمات الربيش اللي تحب اللابوبو. خلينا نشوف مشاهير كرة القدم، تذوقوا يلا. بعد يموني نسينا يموني حبايبي، يموني هات تذوق تذوق. هي ها طيب، بعد لابوبو. wow لو مو wow؟ wow. يلا كمل لعب كمل. حبايبي كلش طيب هذا. قيمة 9 من 10. انا 9 من 10. وانت؟ انا 8. انت عبوس؟ اني 9، لا 10. 10؟ 10 من 10. حلو، صفقة صفقة، هاي الصفقة للمشاهير كرة القدم. يلا حبايبي خلينا نكمل وياكم. wow. وهسه حبايبي جيناكم شبس بغير، ما شاء الله بالجبنه هذا حبايبي. انت هذا بيمن؟ همين بالجبنة. بالجبنه، بس شنو حبايبي؟ هذا الشكل مالته يختلف، يعني بيه حلقات، شوفوا الشكل مالته يختلف عن هذا. وهذا بوشار. هذا بوشار وهذا على شكل حلقات يعني مسوينه. يلا خلينا نفتحهن. ما شاء الله، شوفوا حبايبي الشكل يختلف عن بوشار. وهسه حبايبي فرغناهن، وقبل لا نتذوق عندي سؤال لكم، okay؟ okay. شنو اكثر فيديوهات تحبوها بقناتي؟ تخييم والشوي. وانتي؟ انا همينة. التخييم والشوي؟ ايه. حلو والله التخييم والشوي، طبعا كلش فيديوهات حلوه. انت عبوس شو تحب؟ انا احب التحديات والاكل. الاكل والتحديات؟ ايه. انتم حبايبي اكتبوا لنا بالتعليقات شنو اكثر فيديوهات تحبون نسويها بالقناه. ويلا خلينا نتذوق ونقول بسم الله. اول شيء بوشار، كالعاده بوشار دائما ماخذ الاول. قيمة 10 من 10. انت عبوس؟ 10 من 10. 6. انا 9.5 من 10. 9.5 من 10؟ بس 6؟ 6؟ زين ليش 6؟ انا اريد نفتهم ليش؟ لا لا، ما احب البوشار، بملوحة قوية. يعني بسبب الملوحه ما تحبينه؟ ايه. يلا خلينا نروح للشبس الثاني. يلا خلينا نتذوق الشبس الثاني. اقول لكم نسيت هذا الشبس المن؟ مال برير. مال من؟ برير. مال برير. يلا تذوقوا يلا. يلا يلا. علاوي. هذا شباك شنو؟ انا قيمة 9 من 9. 9 من 9. يلا قصدها 9 من 10. انتي؟ انا 9 من 10 همين. انا قيمة 10 من 10. عبوس القائمة 10 من 10. أنا حبايبي 7 من 10. شبس أنور المحبوب. خلينا نفرغه. واو حبايبي حتى بهدايا وبلايات بلكت نربح لنا شو شني، بس ما مبين ربحنا شيء. شبس ابو فله حبايبي. ابو الفلوس. وبالطماطم ابو فلوس، بلكت نربح فلوس. يقول عبوس نربح؟ ما نربح. ها هيك حظنا مو حلو احنا؟ عطنا فقر. اوه شوف اللون حبايبي، سقى بالطماطة هذا. عمو هذا. ويلي بس شكله شيء حبايبي، حتى ماله نور محبوب. شوف الشكل مالته كلش حلو. يلا خلينا نتذوق. اول شيء نبدي بانواع المحبوب. يلا تذوقوا. هاي مو ما كنت بالخيمة؟ هيا لوتي. 10 من 10. 9 من 10. 10 من 10. النكهة مالته كلش طيبة حبايبي. طبعا هم الفلفل هذا بس كلش طيب. قيمة 10 من 10. 9 من 10. 9؟ انت ايش قد؟ 10 من 10. والله يا حبايبي شبس انور المحبوب كلش طيب. وهسه شبس ابو فله. شوف اللون. يلا يلا. والطماطة. شوف اللون حبايبي. هاكم هاكم. هاي يا موني. طبعا النكهة مالته كلش قوية. ومبينة من اللون مبينة. علاوي. ها. انا اعطي 9 من 10. من 10 من 10. انت يا موني ايش قد طيب؟ 9 لو 10؟ كيف؟ 9؟ يا لوتي. وانت عبوس؟ 8.5 من 10. 8.5 من 10. انا ايش قد قيمته لو بعدني؟ قيمت علاوي. اعتقد قيمة انور محبوب قيمته 10 وابو فله قيمة 9. بس هم طيب والله كلش طيبات. وهسه حبايبي راح اسوي تحدي، يا خلص اول واحد. هذا شبس انور المحبوب وشبس ابو فله. انتوا يموني وانتوا الاثنينكم، okay؟ يلا 1 2 3. هلا بيك يموني، هلا بيك يموني. ما شاء الله البنات هم قويات، هم يحبون الاكل. يلا بسرعة بسرعة يا مان. بسرعة راح يفوزون. هيا يمون بعد ما يلحق ياكل حبايبي. الحق مع عبوسي. يلا بسرعة راح يفوزن. ها فازن. يلا يموني بطل، يموني بطل بطل بسرعة. ها ها تعادل تعادل. يلا صفقة صفقة حبايبي. ما شاء الله ما يتلحق عليهم، اثنينهم ياخذون باثنين ايديهم. ها يمان شوف يمان، شوف حبايبي بعد ما يلحق. ها واو. يلا حبايبي يلا اثنينهم تعادل، اثنينهم فازوا يعني. خلينا نكمل وياكم. هذا شبس على كيكة بالبوشار. هذا شبس على كيكة بطعم الذرة. وهسه نتذوق شبس على كيكي. يلا خلينا نتذوق اول شيء بطعم الذرة. يلا تذوقوا. انا قيمة 8.5. هاك يمون هاك. 8.5 زين يعني. وانتي؟ 7.5. 6.5. هاي النص شنو هاي اليوم؟ زايد النص. انا قيمة حبايبي 6. لان مو كلش عجبني. ما في طعم زايد. ما في طعم زايد. قصدي يعني النكهة مالته مو قوية كلش. يعني بس طبعا هو قوي. هسه نذوق بوشار. تقريبا حبايب البوشار كل نفس الطعم. ملوحة يعني بين شوية زايدة. اقيماني 8 لان اطيب من ذاك. ايش قاعد تقيمونه؟ 9. 9 حلو. وانتي؟ على اولها 8 من 10. انت عبوس؟ اقول 10. 10 يعني حلو. انت يا موني؟ ايش قد؟ 9 لو 10. واو لو مو واو؟ واو. هو اهم شيء حلقة ياكل. اهم شيء دحين حلقة شبس. يعني هسه البوشار فاز ويانا. وهسه حبايبي خلصنا تقييمات، وعندي سؤال لكم، شنو اكثر شيبسين عجبكم؟ انوار المحبوب. وبعد بس انور المحبوب؟ انت ياهو؟ انا علي شاكر وانوار المحبوب. حلو، علي شاكر وانور المحبوب، وانت بس انور المحبوب، وانت؟ انا علي شاكر وانوار المحبوب. علي شاكر وانور المحبوب. زين ما شاء الله، فاز ويانا شيبس علي شاكر وانور المحبوب. حلو حبايبي، انتم كتبونا بالتعليقات شنو اكثر شيبس عجبكم، لا تنسون قيمونا شيبس ابو جنه، من ضايقه بيكم خلي يكتب لنا بالتعليقات. ولا هنا وصلنا لنهاية الفيديو، وان شاء الله الفيديو عجبكم، وقبل لا ننهي لا تنسون تخلوا like واشتراك، بنحبكم كلش هواي. يلا bye bye. bye.